في ناس فاكرة إن الشغل يعني تعب، يعني ضغط ومشاوير رايح جاي، لكن في شغل تاني الموضوع فيه مش تعب وبس، ده بيبقى شغله بين الحياة والموت حرفيا. والناس اللي بتشتغلوا بيتعاملوا مع الخطر كأنه زميل معاهم في الشفت. بس قبل ما نبدأ دوس اشتراك وخليك معانا للنهاية. تعالوا نشوف مع بعض أخطر وأصعب الوظائف اللي موجودة في العالم. غواص صيانة منصات البترول تحت البحر. الغواص ده بينزل عشرات الأمتار تحت سطح البحر في مكان لو طفيت النور فيه ثانية مش هتشوف حتى صوابع إيديك. الضغط ممكن يسحق جسمه لو طلع بسرعة، والطيارات ممكن تسحبه عشرات الأمتار في دقيقة، والأسماك ما بتفرقش بينه وبين فريسته. الشغل بتاعه بيصلح مواسير بترول وأجهزة ميكانيكية، وكل ده وهو لابس بدلة وزنها تقيل جدا على جسمه، وعلى ظهره في أجهزة تنفس وممنوع يغلط، ولو حصل وغلط ما بيكونش معاه تحت البحر ولا طبيب ولا مسعف ولا أي حد يقدر ينقذه. الدنيا بتخلص في خلال ثواني. تاني شغلانة معانا عامل خطوط الكهرباء الجوية. الشخص ده بيطلع أبراج ارتفاعها ممكن يوصل أكتر من 200 متر فوق الهواء، والهواء طبعا بيفضل يحدفه يمين وشمال، والحبل اللي ماسكه ممكن بسهولة جدا يتزحلق. والأخطر إنه شغال جنب أسلاك عليها فولتات تكفي تشغل مدينة بحالها. لمسة واحدة غلط بتساوي صدمة كهرباء مش بترحمه. ومع كل ده لازم يركب قطعة دقيقة جدا وبرضه بسرعة لأن الكهرباء مش هتستنى. تالت شغلانة معانا جامعي سم الثعابين والعقارب. دي وظيفة فيها ناس شغلها اليومي إنها تمسك أفعى أو عقرب وتستخرج منها السم اللي بيعملوا منه أدوية ومضادات حيوي. تخيل إنك كل يوم بتحط إيدك في مكان مليان كائنات سامة، وكل اللي فاصل بينك وبينهم إن رد فعلك يكون سريع لو التعبان قرر إنه يهجم عليك بدون أي إنذار، أو ممكن يكون العقرب مستخبي في مكان تحت قطعة ورقة مثلا. رابع وظيفة معانا قطع الأشجار في الجبال. المنشار اللي في ايد العامل ده مش اكتر حاجة مخيفة. المخيف هو الشجرة العملاقة اللي بتقع وزنها بالطن وبتدمر اي حاجة في طريقها. الناس دي بيختاروا اتجاه سقوط الشجرة ويهربوا في خلال ثواني قبل ما تقع عليهم. اتأخر ثانية ما بيبقاش فيها إعادة خلاص. خامس وظيفة معانا تنظيف الشبابيك الإزاز لناطحات السحاب. اللي تحت بيشوف واحد متعلق على لوح صغير، لكن هو شايف فراغ طويل تحت رجليه 50 أو 80 دور من الهواء. الهواء لو زقه ناحية الإزاز ممكن يتجرح، ولو زقه لبره ممكن ينزل من على الحبل اللي واقف عليه وما يرجعش تاني. وبرغم كده لازم يفضل ثابت ومركز وينظف الإزاز كأنه في أوضة عادية. سادس وظيفة معانا العمل في مناجم أعماق الأرض. بينزلوا تحت الأرض مئات الأمتار في أماكن ضيقة جدا وضلمة جدا، ودرجة حرارتها بتكون عالية جدا. أي انهيار صخري صغير ممكن يدفن الناس اللي تحت بالكامل، وممكن يقعدوا ساعات مش عارفين الوقت كام ولا الجو بره عامل ازاي. الوظيفة دي مش بس صعبة، دي نفسيا كمان قاسية جدا عليهم. سابع وظيفة معايا صيد سرطان البحر في العواصف. في ناس بتطلع بالسفن في عز العواصف عشان بس يصطادوا سرطان البحر العملاق، لأن دايما العواصف بتجيب معاها سرطان البحر العملاق. الأمواج بترفع السفينة مترين وتوقعها بارتفاع عمارة، وبينهم وبين الموت بيبقى حبل صغير أو عوامة، وفي كتير ماتوا واتزحلقوا في البحر ومحدش قدر يوصل ليهم. تامن وظيفة معايا إزالة الألغام. الناس دي بتمشي في أماكن مليانة متفجرات وبتحاول تفكها بدون ما تنفجر. لازم يشتغلوا بهدوء ومن غير تردد، لأن تردد بسيط بيساوي انفجار. الوظيفة دي حرفيا كأنك بتمشي على الموت. تاسع وظيفة معايا شغل مختبرات الفيروسات الخطرة. اللي شغالين في معامل الفيروسات بيشتغلوا مع أمراض قاتلة. مجرد خطأ في اللبس أو التنفس ممكن ينقل مرض للعالم كله. لازم أجهزة وتعقيم وتركيز وهدوء أعصاب مش طبيعي. رجال الإطفاء في حرائق الغابات. النار في الغابات مش زي نار البوتاجاز، دي نار بتهز الأرض حرفيا. الغابة كلها ممكن تولع في دقيقة بسبب الرياح، والحرارة بتوصل لدرجات تخلي الحديد يسيح، والإطفائي بيدخل جوه النار مش بيهرب منها. الناس دي مش مجرد موظفين، دول مقاتلين شغلهم كل يوم بين الحياة والموت، وأغلب الناس عمرها ما هتشوف الخطر اللي هم بيشوفوه بعينيهم. السؤال بقى، انت مستعد تشتغل شغلانة تعرض حياتك فيها للخطر؟ ولو مستعد اكتب لي في التعليقات تحب تشتغل أنهي وظيفة في دول.